مش كل حب بين حبيب وحبيبة، في حب أعمق وأطهر وأنقى، حب بين صديق وصديقة منذ الطفولة إلى مدى الحياة. حب الأصدقاء الرابط اللي ما يفكه خصام ولا يبعده وقت. وأنا أكتب هالقصة فرحانة، مش عارفة كيف أعبر، وايد مشاعر متلخبطة، أخاف أكتب ما أوفي حقها. جهزوا كوب الشاي بسرعة ويلا نسمع القصة. عندي صديقة وافية، صديقتي اللي كبرت معاي من أيام الدراسة. نختلف وايد ونزعل من بعض وايد، لكن كل مرة نرجع لبعض بدون ما نعتذر لبعض، لأن نحن فاهمين حتى لو سكتنا شهور. تخيلوا نمر بأسابيع، أحيانا شهور ما نكلم بعض، بس نشوف ستوري لبعض أو بوست ونطمن، كأنها النظرة تقول أنا بخير وأنت بخير. خلاص كل أهلي يعرفونها، ما تحتاج تعريف، هي جزء من حياتي، من نفسي، من ذاكرتي. أنا أحبها حب ما ينوصف، حب أدعي في ربي يخليني معاها دنيا وآخرة. الناس تعتقد أن الحب بس مشاعر رومانسية، لكن أكبر غلط. في حب يعيش بالنية الطيبة، بالدعاء، بالوفاء، حتى لو البعد موجود، حتى لو الزعل، يبقى هو الحب الحقيقي. أكيد هي الحين تسمعني وعارفة نفسها بتبتسم. شكرا لأنك كنتي دايما وياي، شكرا أنك الشخص اللي يرتاح له حتى في الصمت، لأن الحب نعمة ما تتعوض. ولكل اللي يسمعني الحين، لو عندكم صديق أو صديقة غالين عليكم، لا تستهينون في اللحظة، لا تنتظرون، ارسلوا لو كلمة، طمنوهم، أو حتى دعاء بظهر الغيب. أنا وصديقتي ما جمعنا القدر بس، جمعنا القلب وجمعنا الدعاء، وإن شاء الله ما نفترق ونظل سوا. من فرحتي وأنا أكتب عن صديقتي نسيت أشرب كوب الشاي، الحين برد، أقوم أسوي لي الشاي ونلتقي في حلقة جديدة.